خلال لا يسعنا إلى المراعاة، يتخطى الشخص الميت جنسه ودينه، فهل هو عدو أو صديق؟ بل نكرم الروح التي كرمها الله وقد أفضت إليه وصار حسابها عنده. لا نجادل المولى في هذا، ولم نفكر في الإغارة على موكب الجنازة. ما نشير به الآن هو أن نغتنم فرصة انشغال القوم بمراسيم الدفن والعزاء والرياضة، ونغير على عسقلان. إنها حرب يا سيدي، وتلك بلادنا وحقوقنا. ومع ذلك نعمل بمقتضى أخلاقنا في الحرب والسلم معا، ولكنهم لا يراعون ما ترى يا سيدي. فإذا فعلنا مثل ما يفعلون فما الفرق بيننا وبينهم إذن؟ إني أتفهم موقف الأمير، وكذلك أتفهم موقف أسد الدين. صلاح الدين، أنت أصغر الجميع سنا، وقد سمعنا رأي الكبيرين أبيك وعمك، فما تقول أنت؟ أنا مع رأي الأمير، فالمعركة بيننا وبينهم معركة بين الحق والباطل، فإنهم حملونا على أن نعاملهم بمقتضى أخلاقهم فازوا علينا، وإن كسبنا المعركة بل أزيد على ذلك إن أذن لي مولاي. قل يا صلاح الدين. إن أذن لي الأمير نرسل إليه سفارة للتعزية. لماذا تنفق يا أسد الدين؟ هذا الرجل يعينني على الحق. أرجو يا سيدي أن تأخذ لي الأمانة من عمي، فهو لا يتركني هذه الليلة. أنت شحنة دمشق يا صلاح الدين، معك شرطة البلد. لا أظنهم يدخلون ليشجعني. لا تدخل بين الأهل. أنت الأهل يا سيدي.